بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। या रब्बि सख्खिर ली जलूद الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة ويسر لي كل أمر عسير وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا قادر على كل شيء يا رب اللهم أرنا عجائب قدرتك في قضاء حوائجنا وارزقنا من حيث لا نحتسب واجبرنا جبرا يتعجب له أهل السماوات والأرض وانصرنا أنا وكل من كتب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه يا رب سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة ويسر لي كل أمر عسير وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا قادر على كل شيء يا رب اللهم أرنا عجائب قدرتك في قضاء حوائجنا وارزقنا من حيث لا نحتسب واجبرنا جبرا يتعجب له أهل السماوات والأرض وانصرنا أنا وكل من كتب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه يا رب سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة ويسر لي كل أمر عسير وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا قادر على كل شيء يا رب اللهم أرنا عجائب قدرتك في قضاء حوائجنا وارزقنا من حيث لا نحتسب واجبرنا جبرا يتعجب له أهل السماوات والأرض وانصرنا أنا وكل من كتب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه
يا رب سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري، وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة، ويسر لي كل أمر عسير، وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا قادر على كل شيء. يا رب اللهم أرنا عجائب قدرتك في قضاء حوائجنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب، واجبرنا جبرا يتعجب له أهل السماوات والأرض، وانصرنا أنا وكل من كتب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. يا رب سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري، وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة، ويسر لي كل أمر عسير، وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا قادر على كل شيء. يا رب اللهم أرنا عجائب قدرتك في قضاء حوائجنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب، واجبرنا جبرا يتعجب له أهل السماوات والأرض، وانصرنا أنا وكل من كتب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه.